كان مرة وبين اللي عشق اتنين. ما تلوم يا قلبي اللي خلاك حزين، مكتوب في كتابك تعيش بالنارين. بين نارين، بين نارين، احوالك مش كيما احوالي. الدنيا تبيع الزوالي والقلب يحب على الغالي. عنا قلب مش قلبين، باللوطة غزرنا للعالي ونسينا السهر الليالي. قعدوا ذكريات في بالي، شبينا هكا ولينا؟ وينو اللي قال يبغينا؟ قالوا الدنيا ما تشترينا، يا اخي تبعنا برخص الاسباب. كذبنا كي قلنا حبينا، تبعنا المال تغرينا، تبدلنا كيف الغير لقينا، وهكا يا حبة الايام. بين نارين. بين نارين. شاهين، شاهين، جهاد. نريمان، شبيه؟ اجري، شاهين مش يقتل محسن. شنو؟ باش تزيد ساعة أخرى صاحبي لنا؟ اي، باش نزيد ساعة أخرى. خويا شاهين، اخرج الكلب يسيب. شاهين، شاهين، يزي شاهين، شاهين. سيب. شاهين، يزي، يزي يا شاهين. في يدك 10 ايام، يا اما تجي تصلح غلطك يا اما والله ندفنك حي يا كلب يا مسخ، فهمتي ولا إيه؟ هبع. شنو عملت يا سخط؟ شاهين، شوفي روحك قاعد تعمل، من وقتها وليت هكا؟ نريمان. شاهين، كان جيت قاعد تشوف اللي تشوفيه هنا عمرك ما تنجم تعاود تغزر روحك في المراية مرة أخرى. Stop، سيبني، اللي فيه مكفيني، ما تزيدش عليا. شنو باش تعمل؟ اه؟ باش تقتلها؟ نريمان. وينهم البنات؟ هم جايين. فما ريحة ماكلة بنينة نشوف فيها تتا هاجر. المهم تاكل عزيزتي دنيا، وانتي راك كثرت لها بالضعف. يعطيك الصحة. صحة وبالشفاء. السلام. On organise une soirée على خاطر مالك رجع من امريكا. اي، لازمني نعلق توا، نحكيو من بعد، bye bye. اه سيرين، اخترتش باش تلبس في السهرية عزيزتي؟ غدوة باش نشوف ماما جليلة، حضرت لي حاجات très spéciales ليا انا. سوبر. وانتي دنيا، غدوة لازمك تمشي مع اختك باهية. عليه ماما؟ باش تختار انتي زادة الروبة اللي باش تلبسها في السهرية. ماما عايشك خليني، بابا قول حاجة. انا ما تدخلونيش، حكايه بين الام وبنتها. كان سايبوك وحدك تلبس مريول وتجين وتجي للسهرية. اي normal، شنو هو المشكل؟ الواحد يلبس الحوايج اللي يلقى روحه مرتاح فيهم. هو ما فهمتكش لشكون طالعة بنتي والله. دنيا طالعة لعمتها، تشبه لمنا ريمان. الحمد لله اللي انا منعت منها الحكايه هذه. يا ناري عليك، كيفاه توا هذه عملت تعملها؟ شنو باش نعملوا تو؟ اسماعيل قول حاجه، تكلم. خوها قال لي كان ما نعرسش بأسمة باش يقتلني. ما عنده ما يعمل لك، يمشي يقول لاخته اللي جابت له العار ويقتلها. قل له انا راجل، وكي اختك رمت عليا روحها مانيش باش نقولها لا. كان سهلة الحكاية بر امشي انت، السيد فتقني من بعضي. اسمعني، ما تخلينيش نحطك تحت سقايا ونرفسك. استرجل شويه، استرجل. ايه، وكيما يا خويا شنو باش يصير؟ العملة راهم عملوها مع بعضهم. وشكون قال يا اخي؟ اشكون قال لنا؟ اش بيك تغزل يا اخي؟ نكذب؟ منين تعرف انت كان الطفلة هذيك ما عملتهاش من قبل؟ كيما غلطت معك بالسرقة راهي غلطت مع غيرك. هذاك هو. هيا وريني مال شو وليدك عادة توا. انا ما ندخلش كنا لداري سمعتها مسخه. لتوا لا طلبوا. هما زادا مصدومين كيفنا أمي، خلي لهم شوية وقت تو الحكاية تتصلح. كان جا راجل راهو طلب. العشاء حاضر أمي. هيا عاد كلوا انتوما بنتي. شاهين العشاء حاضر، طيبت لك الشوربة اللي تحبها أخوي. هاي شختي خليني. من وقتها وليت هكا شاهين؟ كي جيت قاعد تشوف اللي نشوف فيه هنا عمرك ما تنجم تعاود تغزر روحك في المراية مرة أخرى. شنو باش تعمل؟ باش تقتلها؟ الو. سي محمد، عالسلامة. اليوم صارت مشكلة كبيرة في الدار، تلهيت هذاك علاش ما طلبتكش. قلت لك ما تقلقش روحك، روبا نحضرها لك في الوقت. تهنى تا غدوة نبعثها لك. باهي، تصبح على خير. أمي عليه ما قتلوش اللي روبا باش تبدا، يا أخي باش نجمو نكملوها واحنا في الحالة هذه؟ لازمنا نحضروها بنتي، أنا وعدت الراجل لازم نكملها. من غادي. اهلا بيك خويا شاهين. شاهين كان جيت قاعد تشوف اللي نشوف فيه هنا عمرك ما تنجم تعاود تغزر روحك في المراية مرة أخرى. صح شاهين. نريمان، شكون جا بنتي؟ حتى حد عمتي. شكون جا انتصار؟ شاهين جا. يدخلوا لداخل. ظهر فيه يحب يحكي مع نريمان. خليهم تو ما يحكيوش على راحتهم بحذانا. اليوم نريمان تغشت عليه برشا. خليني نمشي نشوف شنو صار. انتصار. اما انا متحيره برشا. انتصار اقعدوني. باهي. نريمان، أنا نحبك تفهمني وتسامحني على اللي صار اليوم الكل. علي عملته في أسماء ولا على الطريحة اللي عطيتها المحسن شعر اللي قتلته به؟ منين تحبني نبدا نحكي شاهين؟ أنا خوها الكبير ومسؤول عليها وعلى شرفها. وكي تقتلها أسماء شنو باش تعمل بيه الشرف نتاعك ترى؟ شنو تحبني نعمل؟ شنو تحبني نعمل؟ نمشي لأسماء نقولها صحيتك ونبوس محسن؟ شوف، أنا ما عندي كان شرف عائلتي. أنا المسؤول عليه ولازمني نصونه، وما نسمح لحتى حد يمسلي واحدة من اخواتي ولا بكلمة واحدة. ملا امشي اغزر مليح في عينين أسماء يا شاهين. بالكش تفهم اللي مش كان محسن وحده هو اللي غلط معاه. غلط وزيد يتكلم. اش فما نريمان؟ حتى شي بابا. شنو يحكي شاهين؟ ساكن قعدوا فضيحة في الحومة الكل. ريت ماو، شوف الكلامات اللي جابتهم أسمى لدارهم. الله لا يبلي حد بالمصيبة هذه، صعيبة صعيبة برشا. باهي وخالتي زهرة وشاهين وحتى أنت يا عمتي ما خممتوش اللي عملتوش وتنجم تحس أسمى؟ محسن فكوه من يدين شاهين فكان شعر لا قتلو طفل راه. شاهين خرج من سينته يا اخي، هذه حكاية سهلة بالنسبة للخوه. كني نجم يحكي معاه كي العباد عمتي، ولا ياسر صعيب باش نفهمه بالكلام. عندكم فكرة شو تنجم تحس اسمع عمتي؟ يا اخي فانا عصر احنا عايشين توا. نريمان يزي، خليها تخمم كيفاش حشمت دارهم قدام الناس وبرا تحبه. الواحد يستنى اللي يحبه حتى اللي يخرج عروسه من دار بوها. برشا بنات حياتهم تدمرت وانتم تدافعوا على الشرف عمتي. هذا هو قضية الشرف. نريمان يزي من الكلام الفارغ هالليلة. علاش الشرف هذا يتحملوه كان نساك هاو؟ اما عندكم انتم شرف الراجل يتقاس قداش عنده بمكتوبة. نريمان قلت لك يزي. الشرف هو انك تخلي قلبك نظيف وما تطيحش قيمة العباد اللي تحبهم في القاعة. هذا اللي نعرفه انا على الشرف. باهي. زيد معلوماتي انا المتخلفه على اللي تعرفه الكل. الراجل مسكين ساقيه ويديه يرعشو، ان شاء الله tension ما تطلعلوش. نريمان فايز جريلي. نريمان ريف روحك بنتي، ريف روحك. يجري يجري فيسع فيسع. باهي بنتي، باهي باهي، ارتاح ارتاح، وفات ال crise، ارتاح بنتي. سي كريم، شنو هو ال secret نتاع الحب هذا الكل؟ c'est sûr الاحترام قبل كل شيء. انا ديما نعطي اهمية اللي تخمم فيه مرتي ونثق في les décisions اللي تاخوهم. انا عندي زهر برشا اللي لقيت امراة كيف عرست بها. بالنسبة لي انجي ارجو اوغلو هي اكثر من كونها زوجه باهيه. مدام انجي، vous êtes d'accord avec سي كريم؟ بالطبيعة الحب ظهر لي على خاطر احنا مازلنا نحبوا بعضنا بنفس l'intensité كيما اياماتنا الاولى، ما تبدل شيء. الاولاد كملنا، ميرسي. يعطيك الصحة مدام انجي، merci beaucoup، c'était très bien. Merci، avec plaisir. ميرسي، ربي يعينكم. سامحوني يا جماعه، لازمني نمشي توا. تفضل، نضيفوك تاي ولا قهوة؟ الو عزيزتي. كريم، وينك عزيزي؟ كلمتك برشا مرات، تحيرت عليك بالعمل. عندي interview ما في باليش بيه. ايناس كالعادة طلعت بها الطلعة تافهه شويه، خلينا نجي للشركه. اها أه، توحشتك، توحشتك برشا. حق كريم، وصلني ال cadeau نتاعك، merci beaucoup. عجبتك؟ Magnifique. الياقوت يوديك برشا، تلبسوا بالصحة عزيزتي. شوف من هوني، البلاصة واسعة بالكدا. اي، كبيرة بالكدا. Alors شقاولكم؟ البلاصة هايلة مش هكا؟ ما فماش ما خير منها، parfait. ما نحب حتى imprévu يهلك السهريه، مفهوم؟ تهنى مدام سيرين، نعملوا اللي نقدروا عليه. مالك؟ سي عمار هو اللي لاهي بال organisation تاع السهريه اللي باش نعملوها في ال week-end. Ah bon، باهي برشا. تهنى سي مالك، كل شيء باش يكون parfait. تهنى، مانيش خايف بالكل. سامحوني. مالك، مالك، قل لي وين ماشي؟ Oui maman. شنو احوالك اليوم بنتي؟ لاباس. عندكم اخبار على اسماء والجماعه؟ لا لا، اش عندها تعمل زهرة؟ هاي كم كتفة يديها وتستنى في خبر حذا التليفون. انا خبر تستنى فيه؟ تستنى في دار طفل يتكلموا يقولوا جايين يخطبوا. خليهم يقول باش نخطبوا أسماء برك ويرتاح قلب زهرة وشاهين زايدة. ما كانش كلمة الناس باش تكثر وحياتهم تولي جهنم. ربي معاهم، على قليلة يكتبوا صديق. انا ما عادش حاكيه فيها الحكاية هذه يا جميلة. أحسن. عمتي، بابا خرج؟ اي خرج. نريمان، ما تقوليش ما تحبش تقابل بوك؟ ما يجيش هكا بنتي، راك قاعدة تغلط في غلطة كبيرة عايش بنتي. انا ما عادش عارفه شنو صحيح وشنو الغلط عمتي، بالحق ما عادش عارفه. السلام عليكم اسماعيل. وعليكم السلام سي فايز. عملت crise متاع asthme؟ اي، اما لاباس توا، ما تخافش. سمعتوا حاجة على أسماء؟ لا، الله اعلم مش عملوا فيها المسكينه. نريمان، أنا زيادة خايفة، ما حبيتش نكلمها. نخرجوا نحوسوا شوية هم؟ نحب نبدل الجو، قلقت، خلينا نتفردوا شوية. ما نعرفش وين باش نمشيو. حسب رايك نمشيو ناكلوا كريب ونشربوا قهوة ولا البلاصة اللي تخطر على بالك انت اللي تختار. هاي بي، هاي نمشيو. بالطبيعة نمشيو، ما لا الوقتاش باش نقعدوا قاعدين محبوسين البرا؟ فما عالم اخر يا اختي، اما لازمنا نشاوروا خالتي انتصار، باهي؟ هاي هاي نشاوروها مالا. آي، رعبتوني البنات، شبيكم يا أخي؟ سامحني عمتي. عمتي، فتحية تحب ما يصيرش نخرج نعمل دورة؟ لا، شنو المحويس توا؟ ما نوخروش برشا وراسك، من بعد اللي صار البارح تخنقنا وفدينا. عمتي، والله لا نوخروا، نوعدك. انا بالذات كان نحب نوخر ما نجمش، ما كان جهاد خويا لما يعمل فيا، وانا مانيش ناقصته تو، ماك تعرفوا معصاب. باهي اخرجوا، اما ما توخروش باهي، وروحوا للدار قبل ما يجيبوك، سمعتوا؟ باهي. بسلامة. اوف سيرين، شبيك شفما؟ ما فما شيء، عجبني زينك ما نجمتش نهبط عيني عليك. يا عايشك. ما زلتوا ما مشيتوش يا اخي؟ لا لا، سيرين بدلت حوايجها مرتين ماما، وكل مرة تعاود مكياجها ظهر لي مازلنا ماناش خارجين من هوني. الحمد لله اللي هي تعمل في les sacs à main، sinon رانا قعدنا عامين باش نختاروا sac، على الاقل قد حاجة تعجبها. بيلين est une marque connue عزيزتي. من الحكاية. سيرين عزيزتي، عاون اختك عاد باش تختار اللبسه اللي باش تلبسها في السهريه، باهيه؟ تهنى وتمان ماما. Tu sais bien que cette soirée est très importante pour moi. Donc tout doit être plus que parfait. Très bien. يعطيكم الصحة الأولاد. سلامة. شاهين، شبيها يدك؟ حتى شيء، تجرحت. ظهر فيها ضربة خايبة، كيفاش باش نجم تعزف؟ ça va، ما فما شيء. نجم نبرفوا اليوم مع بعضنا؟ أحلام أمانك، ما نجمش لا اليوم ولا غدوة. سيبني أمان بربي. أنا قلت اللي عندي إسماعيل، والباقي عليك أنت وضميرك وإنسانيتك. ما تقولش ما في باليش، ما تدخلش روحك، اللي عمله ولدك أنت زادة مسؤول عليه. في الدنيا هذه اللي تعمله تلقاه، حتى واحد ما يموت من غير ما يتحاسب. الو؟ oui يومي، حبيت نسألك، فما شكون طلب ولا سأل؟ لا ما تقلقش روحك وليدي، تو يطلبوا. كان جا عندهم شوية ضمير ما يخليوش الطفلة مطيشة كيكة. باهي. يا ربي اعطيني القوة. فتحية تعبت ما عادش نجم، هاي نرتاحوا امان. نريمان قولي زعما يجي نهار ونتلانسيو ونتعبوا من صرفين الفلوس في شريان الحوايج. اما فلوسي ما نحطيش في زوز كيسان تاي هوني. بلاش يصحى روحك في قهوة الحومه يا لالا. ملا حكاية هذه. هيا عم تتحاير علينا. Salut chérie. اها اي يا روحي، نحب اسطنبول كلها تحكي على السهريه اللي باش نعملها. شبيك يا اخي؟ مش هذوك بنات خالك الغنيين والهاي؟ مالك نحب حفلة مش normale كما اي هما. فتحية اسمعني، تحرك قبل ما يشوفونا. باهي قبل ما يشوفونا فتحية، قبل ما يشوفونا فتحية. نريمان شنو حوالك عزيزتي؟ Ça va دنيا؟ انا ça va. OK عزيزي، bisous، نتقابلوا في السهريه. ملا coïncidence، البارح انا بابا نحكيو عليك. سلامي على خالي برشا. مالا بسلامة. نريمان رانا عائلة واحدة، لازمنا نتقابلوا أكثر، مش هكا سيرين؟ أي بالطبيعة لازم نتقابلوا أكثر. حقا في ال week-end عاملة سواغي في فيلا أرجو أوغلو، كانت تحب إيجا أسهر معانا نريمان. اوف نريمان اوف، وينهم التوا؟ نستاهل انا اللي بعثتهم، نستاهل. انتصار؟ انتصار. فايز؟ نريمان تو ما روحت؟ ايه طلبوني توا، قالوا هم في الثنية. تعداو يطلوا فيس على صاحبة فتحية، تسكن قريبة من هوني. اي قريبة برشا. وانت تعرف الدار اللي مشاولها؟ كيفاه ما نعرفهاش؟ بالطبيعة نعرفها. باهي نستناك نريمان، تمشيش ما تجيش نتغشوا عليك راهو. Merci beaucoup سيرين، ما عنديش الوقت باش نجم نجي. الواحد باش يلقى الوقت حاجة صعيبة، برشا ناس ما همش كيفنا عزيزتي دنيا، لا عندهم لا الفلوس ولا الوقت. Bye bye دنيا. Bye bye. Oui salut. هاي يا فتحية قولي. مانيش مصدقة اللي عملته سيرين. شنو؟ لا تفضلك. تعطيني شوف هذاك؟ تفضل سي مالك. ليه يا عزيزتي مانيش نفدلك عليك، مانيش مصدقة يا سيرين، مش normal ملا زهر عندك. الخاتم هذا diamant و spécial برشا، صحة اللي باش تاخذه. باش ناخذ هذا finalement، c'est bon تحضرهولي بلاهي. OK سي مالك، ان شاء الله مبروك. قاعدة نشوف في مالك قدامي يشري في خاتم يفتق من البعيد، ظهر اللي هو خاتم diamant كبير وغالي برشا، مزيان على الاخر مش normal. سيرين حضر روحك عزيزتي، السهرية اللي عملتها المالك ظهر فيها باش تولي سهرية خطوبة. دنيا اقرب اقرب يجا شبيه اختي العزيزة، نحبك ونموت عليك. سيرين عليه عملت هكا في نريمان؟ حرام عليك. حتى نريمان نحبها برشا، انا اليوم نحب الناس الكل، فرحانة باش تطير بالفرحة. ملا لف عليه ليه نبزتك. قلت لك خلينا نمشيو قبل ما يشوفونا فتحية. نريمان مادام الطفلة هذه استدعتك للسهرية متاعها لازمك تتصرف وتلقى حل وتحضرها. وكهو. الو فتحية، الله لا يبارك لك، وينكم يا اخي؟ هانا في ثنية جايين. حمدك شبيه تليفون نريمان مسكر، قول لها ابوها متغش عليها برشا برشا. باهي خالتي انتصار هانا جايين. Bye bye. توا مرة في عمرها عملت علينا مزية مرجتنا عليها، ملا عيشة قالت ما تواخروش فيسع وتسأل علينا. علاش سكر تليفونك؟ على خاطر شاهين؟ صحيتك أحسن ما عملت، خليه يتذلل. نريمان، السهرية في فيلا مالك أرجو أغلو، معناها باش تشوف مالك وتتعرف عليه. فتحية، ما كذبتش عمتك قالت انت مهبولة. شنو؟ عايشة في الأحلام راك. الخاتم ما يطلع كان diamant. Mais c'est normal، كهو وقته عزيزتي. فرحانة على الاخر. سيرين، انت ومالك تربيتوا وكبرتوا مع بعضكم وباش تكملوا حياتكم مع بعضكم. C'est tellement C'est mignon. وشكون قال لكم الخاتم هذاك لسيرين؟ نبدا توا نحضر العشاء مدام فايزه. OK. كيفاش باش نمشي يا فتحية؟ انا ما نجمش نخرج للحومة، خلي باش نمشي للسهرية. وزيد باش نمشي، لا عندي حوايج لا مكياج، وشعري كيفاش باش نعمله؟ حتى كان لم 3 شهريات متاع بابا ما يجوش في حق سهرية واحدة من سهرياتهم. خالتي انتصار، فما خبر على اسماء؟ لا بنتي، كان جا فما خبر باهي راهي زهرة طلبت. ربي يسهل ويعرس وتوفى الحكاية على خير. سكر تليفوني على الفارغ، شاهين لا طلب ولا حتى خلى message. باهي اختك منه، شنو باش يصير اذا ما طلبش وفات الدنيا؟ انا صحيح متغشى عليه، هما شاهين نحبه مليانة صغيرة راه. ها قلتها، شاهين هو حبك ملي نتوما صغار، وانتوما توا كبرتوا وشاهين وفاء. فتحية، خوك جاي. وينك يا اخي؟ هاني قدامك اعمى ما تراش. انا اعمى، ما تخلينيش باهي استنى. صباح الخير خالتي انتصار. بسلامة فتحية. نريمان باش تمشي لك السهرية، باهي ليلة واحدة وتنقب عينين بنت خالك سيرين. اوف فتحية، شوف هاي مرشومة هوني، ما نسميش فتحية لو ما نقدلكش الأمور وتمشي لك السهرية. فتحية، هاني جيت هاني جيت. اوف جيت راني. فاش قاعدين تخطوا؟ شبيكم شفما؟ ما فما شيء. كيفاه ما فماش؟ فاش قاعدين توشوشوا؟ نريمان، باش تحكي لي على رشمته فتحية على المراية راني شفتها، ولا باش نحكي لبوك وانتي تبر راسك؟ يا اخي ماكش بتختار الطفلة نهار الكل لاصقة فيها؟ اي نهار الكل لاصقة فيها ومانيش مسيبتها، ارتحت توا. وزيد شو مدخلك انت يا اخي؟ تحاسب فيا شنو نعمل؟ اي فتحية، لين يجي مكتوب باش نقعد نحاسب فيك، ومن بعد راجل كي تلاقي بيك هو المسؤول عليك. باهي ما صاب نلقى راجل ونرتاح منك، فديت راني. اوف اوف. فتحية لما نكسرك، استغفر الله يا ربي. حد ما هز تليفون وطلب، شفت معه هذا طفل اللي رميت روحك عليه بالطبيعة، خذا اللي يحب عليه، علاش باش يطلب؟ أمي يزي، شكون مازال باش يسأل عليك؟ ضيعت روحك يا مهبولة. سيبني انت. ايه روحي. شفت ما قال تربيتها كالطفلة سيرينا؟ عنده الحق بوك يكرههم وبعدك عليهم. عمتي سيرين صدعتني سهرية عملتها في فيلا أرجو أغلو. تمشي تزمر هي وسهريتها، عارفة اللي انت ماكش ماشي على ذيك صدعاتك. شكون يعرف؟ بالكش نمشي. باهي برشا. بالكش فما عصا سحرية. اي فما عود بركة في الكوجينه، تحب نجيبهولك؟ مالك والعائلة الهاي متاع اسطنبول وينه؟ وناريمان؟ اها، شكوني هذه ناريمان؟ ناريمان بنت عمتنا المرحومة، هي زادة استدعيناها. Ah bon؟ تحكي بجدك؟ اي ماما، on est sérieux malheureusement. عمرك ما تتبدل يا سيرين، مش هكا؟ ناريمان هي الوحيدة اللي قعدت لنا من عيلة بابا. هاو بيه، واحنا استدعينا بنت عمتنا للسهرية اللي عاملينها. اما الطفلة مسكينة ما عندهاش وقت باش تجي، ما صاب جي عندها الوقت. ما ظهر لي كان في حياتها باش تجيها الفرصة تحضر في سهرية كيما هكا. ماهيش باش تجيها الفرصة، على ذيك انت استدعيتها للسهرية باش تنبزها. سيرين فاش قامت تستدعى فيها بربي؟ اش عندها تعمل ناريمان في سهرية كيما هكا؟ de toute façon ماهيش جاية ماما، حتى لو كان لقات الوقت باش تجي. منين باش تجيب فلوس باش تشري روبة وتاخذ تاكسي توصلها للفيلا؟ ماكش normal بالكل، انت مريضة. شكون المريضة؟ قولوا لي. عسلامة عزيزي. عسلامة. حبيت نقول لك اللي سيرين استدعت ta nièce للسهرية اللي عملتها في فيلا أرجو أوغلو. فدلكو؟ بابا احنا قابلنا بالصدفة مع ناريمان، يا اخي دنيا lui a proposé باش نشوفوا بعضنا اكثر، du coup استدعيتها للسهرية. اي بابا، اول مرة باش نتقابلوا فيها في فيلا ارجو اورلو. علاش خايبة الحكاية؟ au contraire حاجة حلوة، العائلة باش تتلم. سيرين شنو هي الحكاية هذه؟ انت مشكلتك تحب تقلل من قيمة ناريمان وتنبزها، وما يهمكش فيها شنو تحس، عادي تجرحها. استدعيتها وانت تعرف مليح اللي هي ماهيش جاية. ناريمان كان تحب تجيب الحق تو نبعثوا لها كرهبه ال princesse نتاعك توصلها من غير ما تقعد متقلقه عليها. ارتحت توا ça va هكا؟ ما عادش نحب الحكاية هذه تتعاود مرة اخرى. en plus فايز مستحيل يبعث بنته للسهريه. Ça c'est sûr. هاني نقول لكم مش لازم تعودوا ناريمان على عيشه مش مستانسه بيها وما تعرفهاش بالكل. بوها المتخلف اللي ما يدمرها ويقضي عليها كيما عمل مع اختي الله يرحمها. هاني نبع عليكم الكل. باهي وكان تجي بابا. دنيا انت ما تعرفش فايز، اما انا وامك نعرفوه مليح مليح. باهي وانتم زاده ما تعرفوش ناريمان. تتفرجوا في الحلقة القادمة. كل شيء يوفي أختي، كل شيء يوفي. أسمع تتفرجوا في حلقة اليوم على notre site web نسمة.